كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله. اليوم بديت معكم فيديو من الكوزينه. دابا حنا عندنا 12. المهم فطرت وساليت وداكشي. دابا باغا نوجد لبنتي الماكلة ديالها. يلا خليكم معايا. اشنو درت هنايا؟ قطعت صدر دجاج، بصله، ثومه وخيزو، وعندي هذا الروز غسلته مزيان. دابا نوريه لكم في story في انستغرام. وصافي. دابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ الماء، ندير الماء في كاسرونه. وصافي غادا نرمي كلشي ساهل. تقدروا تنسموا بورقه سيدنا موسى. انا باقا ما كنبغيش ندير الاعشاب بزاف، كنخليه كندير غير زيت العود والكمون حتى كتكون طايبه، ولا ملي كنبغي نعطيها لها، حيت الكمون ما كتبغيش الحرارة بزاف، وحتى زيت العود حتى طيب الحاجة عاد زيدوه فيها من الاحسن. صافي دابا غادا نغطي عليه خليه يطيب. شنو غادا ديري يا ايمان اليوم؟ نصاوب لي بعدا واحد القهوة، ومن بعد غنركب واحد الكرسي شريته ومازال ما ركبتوش، ونضرب دويره في ال building باش نشوف شنو عندنا في هذا ال building، حيت مازال ما درتش. وصافي شنو اخر. المهم هانتوما معايا وتشوفوني شنو غادي ندير في النهار الممل. تخيل تجيو معايا الكوزينة باش تشوفوني شنو كندير. هانت كنصاوب لك الماكلة وغادي نصاوبو قهوة. انت رضعتي حليبه ياكي، دابا تخلي ماما تشرب قهوة ياك، ونلعبو شوية ونغنيو شوية صافي. يلا المهم انا راه كنجيبها معايا وكنقول لها كنبقى نهضر معاها بحال شي وحده كبيرة. القهوة ديالي انا وكاسي جميل، غتلقاو عندي كل كاس في شكل، كيعجبوني نشريهم صراحة، كيقادوا ليا ال moral. ما عرفتش واش كلشي بحالي ولا انا اللي مصبيه. الاسئلة جاوني بزاف الاسئلة على كيفاش المعلم عندي وبنتي. كانوا كيجوني بزاف الاسئلة على كيفاش الحياة في دبي وهذا واش غالية وهذا. الا قارنتيها بالمغرب غالية، ولكن ملي كتجي تشوف les services اللي كاينين عادي تكون غالية عادي جدا، لان تحتاج انك ما تحتاج انك تخرج par exemple ولا تضرب تماره، باخص مثلا البنات ولا هذا ساهله بزاف، العيالات الكبار. المهم ما كتعذبش بزاف، كاين بزاف les applications، بزاف الحوايج مسهلين الحياة. par exemple انا مثلا كترون الدنيا عندي، كنمشي l'application كنبوكي اللي غادا تجي تجمع الدنيا. مثلا بغيت طاكسي ولا شي حاجة، صافي même pas دقيقة الطاكسي كتلقاه، فهمتي ال localisation exacte كلشي، ماشي كتبقى مضارب انت وهذيك ال map مثلا كتقول ليه جي هنايا كيقول لك لا انا واقف هنا اجي قطع هنا، فهمتي بحال داكشي. وداكشي ماشي كياخذ وقت سريع. par exemple بغيتي شي حاجة تقداها même pas 10 دقائق كتوصلك. المهم بزاف الحوايج مسهلين الحياة هنايا. مثلا مشيتي لل supermarché، هذاك اللي تمايا ال caissier ولا هذا كيديروا لك كلشي، كيجمعوا لك التقضيه ديالك في les sachets وفي هذاك الشيء. فهمتي ما قويت فهمتي. وكنتمنى ان شاء الله حتى المغرب يولي بحال هكاك، حيت صراحة بلادنا حنا زوينة، الجو زوين، كلشي زوين. بزاف الحوايج عندنا زوينين في المغرب، بالاخص الجو الصهد. هو كاين الصهد الا تمشيتي على رجليك، ولكن الاغلبية هنايا حتى واحد ما كيتمشى على رجليه ولا شي حاجة، كلشي كاين هذا la clim في كاع البلايص، les malls هذا الدور داكشي installé، ما كنحسوش بالصهد كاع. Bon هذا هو الكرسي اللي قلت لكم انا غنحلو دابا معاكم. تمام. المهم شي كرتونة وسط كرتونة. الله ما عنديش الصبر وما كنحملش نحل هادشي. شوفوا هاد العجب. ناري شفت بان ليا ماشي بحال التصويره. كبير على الكرسي، مو كرسي، ماشي كرسي، ولكن بان لي غنخليه يجيني مع هذاك ال coiffeuse. المهم انا غادي نركبو نوريه لكم. وما فيش تركافي، غير هادي تلصق في اللعيبة صافي. بس نركب كرسي. شفتو ليا اونلاين. المهم ها هو كيفاش جا par rapport هذا، واخا جاني صغيور. المهم قولوا لي واش نرجعو ولا نخليه. ودابا غنمشيو نديرو دويره في ال building. المهم درت شوية ال fard à joues، المهم ما باينش، درت زعما التويشيات الحالة. يلا معنا. ايوا حنا خرجنا دابا غنمشيو l'ascenseur. المهم انا راه ساكنة في l'étage 11، نبداو من التحت. يلا هذا هنا فين كتلقى ايوا دابا حنا غادي للطابق 21 نشوفوا شنو كاين. ايوا ها حنا دابا في الطابق 21. هنايا كاين je pense terrain ديال الكريكيت اللي بغى يلعب، وهذا اللي بغى يجري، هذا هنا اللي بغيتي ديري شي حفلة ولا شي حاجة كتبوكي هادشي. المهم نشوفوا المنظر من الفوق. ولكن كاين الصهد، خصني دغيا نمشي حيت بنتي غيجيها الصهد هنايا. هادشي زوين فاش كيكون الفصل الشتاء، هاد البلاصة ديال الباربيكيو حنا نمشيو لها من هنايا. ما فيناش اللي يطلع حيت كاين الباب خصنا نحلو. هي هادي. يلا يلا. هذا جيم، كاين واحد اخر تاني. وهنايا سينما، تمايا ديك البلاصة ديال الالعاب. يلا شوفوا. وهنايا فين يلعبوا الولاد الصغار، زوينة هادي. هنا terrain ديال ال basket-ball. ايوا دابا غنمشيو لل premier étage نشوفو شنو فيه. المهم في الطابق الاول كاين ال pool، ولكن ما قدرتش نصور حيت كاينين الناس كيعوموا. المهم هنا فين كيجلسوا كاينين وليدات صغار والناس ما قدرتش نصور. وهذا هو الجيم. بقيتو خاوي. صراحة بان لي نولي نجي انا وخيال نحطها بحال هكا ونبقى انا ندير sport. اجيو نشوفو شنو كاين هنا. هنا الا بغينا الماء، هادو les toilettes. هذا هنا jacuzzi في ساونا. ايوا حنا جينا للدار دابا. المهم غادي نخليكم هنا، نتمنى يعجبكم la vidéo وخليو لي اقتراحاتكم في les commentaires. bye bye، بسلامه.